التصوير والمونتاج محمد كوال المحمداوي. ما نقدر ندور عذر، ما نقدر، خصوصا لو الدعوة من شجاع انمر. ما نقدر ندور عذر، ما نقدر، خصوصا لو الدعوة من شجاع انمر. هذا اللي نمتها بالبرد والحر. اريد اليوم اسولف لك على مالك بن حيدر. اريد اليوم اسولف لك شلون الملعب يبرد واهل الملعب بيت، شلون الملعب يبرد واهل الملعب بيت، واهل الملعب بيت، واهل الملعب بيت، واهل الملعب بيت. خذ مرسالي معك وداع المراسيل، خذ مرسالي معك وداع المراسيل، وقل لهم مكتوبي بعلوم زهية، نشمن شجاعة عزبة كرم طيب، وبعلوم تسر خواطر خوية، وقول لهم حماي الدخيل بين عربان قوية، وقول لهم سيف وسياف ونخوة الباشا العصية. الله، خذ مرسالي معك وداع المراسيل، وقول لهم مكتوبي بعلوم زهية، نشمن شجاعة عزبة كرم طيب، وبعلوم تسر خواطر خوية، قول لهم حماي الدخيل بين عربان قوية، قول لهم سيف وسياف ونخوة الباشا العصية، ناس المالهم رداد. هاي المدة هواي طلعت حبشكلات. ناس المالهم رداد، احنا نردهم ونكسر خشومتهم. هاي على لسان بيت نصر الله وكل محمداوي. بارك الله فيك. واطلب كل محمداوي لا يجامل على المحمداوي، بس المقرطب بعد هذا الشيء خصه. ناس المالهم رداد، احنا نردهم ونكسر خشومتهم. هواية من العشاير ما ردت عتهم، يحجون بقفانه بقفانه وانا عانتهم، عافوها اتفق والماو واحتاروا بطفرتهم، عافوها اتفق والماو واحتاروا بطفرتهم، واحتاروا حيروا يا الباشا. سحقنا خشومهم بالماو وقالوا ما نريد الشر. اكو عشاير من تثقل عليها شيل عبود. سحقنا خشومهم بالماو وقالوا ما نريد الشر، نحب احنا ابو محمد، نحب احنا ابو قاسم صريج الماو، ونحب السالفه تكبر. هوايه من الزلم طفروا وقالوا بعد ما نعبر، البو محمد عمام نشاط، البو محمد عمام نشاط، ويحيرون المحير. البو محمد هو يحتار المار، هو يحتار المر، اخوة باشا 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 يحتار المر. التصوير والمونتاج محمد كوال المحمداوي.